الله غنصاوب لكم الفقاص باللوز وجنجلان، غيعجبكم وساهل التحضير. يلا على بركة الله. عندنا 4 البيضات، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت، نص كاس ديال اللوز، نص كاس ديال الجنجلان، والطحين على حسب الخليط، وشوية ديال الملحة. بسم الله، سمحوا لي. غنديرو سنيده، شوية د الملحة، غنضربوهم مزيان. السر ديال هاد الفقاص هو كيتضرب البيض وسنيده مزيان حتى تيولي ابيض، وغنزيدو عليه الزيت وباقي المقادير. ملي غنضربوه مزيان غنرجعو لكم وغنوريكم كيفاش جا. هانتوما شوفوا، نزيدو نضربو عاوتاني. بغيتو ديروا طاسه ماشي مشكل، انا كتعجبني القصريه كندير فيها مع 9. بغيتو ديروا ال double غديروا 6 البيضات، 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان ديال السنيده، وكاس عامر ديال اللوز، وكاس عامر ديال الجنجلان، وخماره، 2 خمارات. انا غندير على النص ديال داكشي اللي كندير. دابا درت الزيت ها هو كبيتو. دابا غنعاودو نخلطو مزيان، غندمجو الزيت مع سنيده مع البيض، وغيعجبكم هاد الفقاص بزاف. هانتوما شوفوا كي جا، شتيو بعد ما خلطناه. دابا غنديرو يدينا، غنديرو اللوز والجنجلان والطحين. دابا غنديرو اللوز جنجلان، هو بعد ما سخنتو شوية تقرمل ها هو، حيت النافع وجنجلان واللوز ما كيجيوش، غير اما ديروا النافع وجنجلان واما غديروا اللوز وجنجلان. نديروا الخماره. هاد الساشيه ديال الشكلاط هي اللي غنديرو في الاخر، ندهنو بها مع البيض باش يجي كحل، كيجي زوين. دابا غنحركوه شوية تندمجو كلشي. وحكاز اللوز ما رطبناهش، درناه هكاك حيت حنا غنخليوه ملي غنطيبوه غنخليوه 6 السوايع. دابا نوريكم ملي دابا غندير الطحين. بسم الله على بركة الله. هانتوما شوفوا ساهل وغيعجبكم بزاف، وما كنقصحوش، كيجي شوية رطب باش كيجي زوين. ديما فقاص يجي رطب، كتجي العجينة ديالو على قوة الله. حنا دابا كنديرو الطحين بشوية بشوية، ما غيرش ليكم الطحين بزاف، ولا جوج نص كيلو ديال الطحين، عينكم ميزانكم، حيت الطحين ما كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. سمحوا لي ضربني البرد. غنبقاو دابا تنجمعوها وغنوريكم كيفاش جات. البنات بعد ما ساليتها شوفوا كي جات، شتيوها هانتوما جات رطبه، هانتوما شتيوها، ما خصهاش تكون قاصحة بزاف. دابا انا غنقطعها على 3، هانتوما شتيو، وتقطعوا على 4 ماشي مشكل. ودرت بيضة كلها، وغندير كاكاو باش يجي كحل، تيجي واحد المنظر زوين غيعجبكم. البنات بعد ما قطعته على 3 دابا غنروليه. وهذه قلت لكم البيضة والشكلاط كتجي احسن من نيسكافيه، كتجي فيه واحد اللون زوين. واللوز ما تحاولوا ما يبقاش ما يدخل، الا طلعت لكم شي وحده ديروا لها بيديكم بحال هكا باش يجي زوين، ما ترقوش هكا، قادو من الجناب بحال هكا. هانتوما دابا درت الاولى، دابا الثانية. حاولوا ديك ملي غتطلع اللوزه ضروري تدخلوها. ما ترقوش بزاف. نضربو في الجناب بحال هكا. نديرو الثالثة، ماشي مشكل. تكون مساويين، يكونوا مساويين باش يجيو زويونين. ندخلوا واحد اللوزه هنايا وهذه ضروري، ونجمعوها بحال هكا صافي. ونعاود اللوز ما باش ما يطلعش لينا، شتي ها هو باش ما يطلعش لينا، ما ضروري ندخلوه وغير بشوية باش ما يبقاش لكم العيب. دابا صافي، دابا غنرجعو هنا نديرو في الطاوه. دابا غنكملوه، غنديرو يكون الفران بارد، غندخلوه بارد، غندخلو دابا غندهنوه. هاي دابا كملناه، غنقادوه. ولا كنبسط نبسط واحد الجوع على واحد شوية بحال هكا، نقادوه مزيان تيتقاد. دابا بسم الله غنديرو ليه البيض، غنبقاو مستمرين هكا غنكملو. وغنوريكم الفرشيطه كي غندير ليها الاخر. ندهنوه مزيان، نخليو واحد شوية هنايا باين، ما ندهنوش باش مرة ملي تطلو ما تحلوش الفران. البنات غنقلبوا الفرشيطه على ظهر هكا وغنمشيو معاه. غنبقاو مستمرين هكا. ملي غنساليو يكون الفران بارد، غنخشيو الفوق، نديرو الفوق ونتسناو ساعة كاملة، نطلو مرة ونتسناو ساعة كاملة ياك. والسير ديالو هو تقبوه بال cure-dent، تقبوه باش ما يطرطقش ليكم، ونقصوا العافية مهيله بزاف باش يصدق لكم زوين. هانتوما ملي غنسالي غنوريكم. هانتوما بعد ما ساليتو دابا غندير الفران اللي قلت لكم. ديما الفران يكون بارد وتدخليه، والبوطه سميتو العافية مهيله بزاف. يلا هانتوما بعد ما دخلتو.